واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخوال واحتفل للفقه علم فقه الفهم في الدين وهي فقه الفهم في الدين من يريد الله به خيرا يفقه في الدين برسوله صلى الله عليه وسلم مركا الفقه فقه هو محي حق اللغة لفظه الفقه وحليه معنى اللغوي يمعنى وحليه شرعي أما إصطلاحي معناها اللغوي هذا الوجه أو محي الفهم في الدين حق اللغة فقه هو محي الفهم في الدين دين كله فهمه حق إصطلاح علماء أي وحي يعني كحديان يعني ما شرعه الله من الأحكام على لسان النبي يا حق اللغوي هذا مركا وفهم كالدين تكود ذال يعني واحتفل يعني كود ذال يعني اجمع حواسك حواس تادو إذن يعني أروريو يعني قلبك أغاية عقلك أغاية ودن بسوكينو للفقه سادو حو فهم إلهي في الدين للفقه في الدين دين كفهم كيسا كود ذال ولا تشتغل هم مشغول عنه عن الدين دين كمشغول دين كبرشدي ساكا مشغول بمال مال هكذا مشغول وخول صاحبنا هكذا مشغول صاحبها وقت كم بيكا قاديان ده صاحبات لا هي يوم لا اسك فريستار اسك شيكيستار اسك باشاسار وحاس هكذا مشغول العلم يا الدنيا مال يوم كان مشغولين صاحبنا يوم كان مشغولين دين كفهم كي سوى واحتفل للفقه فقه او احتفال وحوي يعني وحاسيسا عنده يعني الاعتناء والقصد واقصد واعتني له يعني للفقه في الدين اي اتفقوه في الدين دينك انا فهمته كد ذال قصد ايا القصد يا وقت قلي اكل ويناته يعني دينك فهم كيس ولا تشتغل حكم مشغول دينك حكم مشغول ولا تشتغلها مشغول عنه عن الدين عن الفقه الفهم في الدين حكم مشغول بمال مال حكم مشغول وخولنا حكم مشغول مرحبا صاحب الله حكم مشغول وي دينك حكم مشغول وي دينك كل ذلك الدين والشريعة والملة معنى واحد الفاظ داس اور waxay ku tusinayaan macna waahid ah diin hadii la yiraahdo milla hadii la yiraahdo millatu islam shariaa alfaad mutahida fi almaana wa mukhtalifa bil alfaad ka kala duwan haga lafdi ka kala duwan macnahoodu waa isku mid weyn macnaha loo jeedo waa mid waa qasad wa fi hada albayt annaha yu'ani alistiqali an alilm ilmiga iyo barashada ilmiga iyo fahamka ilmiga in laga mashquulo ayuu marka sheekhu nahiyinaya diidaya kal maali looga mashquulo يا وخوال الخوال يعني الخدم والحشم هو وضدك يعني وهي صاحب ذكوة هي ضدك كل صعود يكو أديك كو حيران هذا ما رحته يعني ضدك يعني ما رحده دولة هذا كم إذا أما ضدك شغالها كوا وحها كذا مشغول هو عاقو مشغول هو لا تلعن بمال ولو كثر ولا خوال كخدم وحشم هو خوالك يعني خدمة هذا شغالها قيدتك كو أديقي وحشم حشمنا وحالي رلا هذا قف مرح أتهاي ضدك قربها قاها حشم لينا دولة مثلا دولة قربها قا ضدك مرح ده دولة قربها قا يا وكو مشغولين يا وكو مركز سينا الله فريستو هذيك الدنيا سوي هذيك كو قروح سنتا لأن أنكو كليجي قيمة مالها وحو يعني كلية هاي قوة يا مقع كلية هاي وضدك كو حينموي ضدك كو حينموي